السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لأول مرة أثيوبيا تعترف أن هناك مقاتلين أجانب في تيجراي وتتأهب لحرب داخلية كبرى. دلوقتي أبي أحمد بيقول أنا بتكلم باللغة العامية في فيديوهاتي كلها، ده أسلوبي يا جماعة. في قد يتكلم الجزائريين أو المغربيين ما نفهمش لهجتهم، فدي لهجتنا المصرية الطبيعية، وبنترجم الفيديو بالإنجليزي والفرنساوي اللي يحب، يعني بلغات حية كتير. اللي يحب يشوفه بالترجمة ده يعني حسب اللغة اللي هو عامل بيها الموبايل بتاعه. أثيوبيا تعترف بأن هناك مقاتلين أجانب في تيجراي وتتأهب لحرب داخلية. كشفت أثيوبيا اليوم السبت عن حشد القوات القتالية الخاصة التابعة للأقاليم الأثيوبية المختلفة استعدادا لمحاربة جبهة تحرير تيجراي. وقالت وكالة الأنباء الأثيوبية إينا أن نشر القوات الخاصة التابعة للأقاليم هو خطوة لردع ما وصفته بالأعمال الاستفزازية لجماعة جبهة تحرير تيجراي الإرهابية على حسب قولهم على حدود إقليمي أمهرة وتيجراي. يأتي ذلك بعدما أعلنت الحكومة الفيدرالية وفقا لإطلاق النار من جانب واحد لما قالت إنها دوافع إنسانية. لكن رئيس الوزراء أبي أحمد حذر أخيرا من أن أديس أبابا لن تتهاون في صد الاستفزازات. وقالت الوكالة أنه عقب هجوم الجبهة، يقصد جبهة تحرير إقليم تيجراي، وقالت الوكالة أنه عقب هجوم الجبهة على إقليم أمهرة المجاور أرسلت أقاليم أخرى قواتها للردع ومنع الاعتداءات، مشيرة أن إقليم أوروميا وسيدامة وجنوب شعوب البلاد أرسلوا أفراد من القوات الخاصة التابعة لهم. عايز أقول لكم خبر أن البعض من إقليم أوروميا رفض أن يدخل القتال ضد إقليم تيجراي، وتم قتل 52 جندي أمس، وهنقول لكم التفاصيل في آخر الفيديو. اتهمت اثيوبيا الجبهة الشعبية لتحرير تيجراي بالاستعانة بالأطفال في الصراع الدائر بينهما ورفض الحل السلمي رغم إعلان وقف إطلاق النار من أديس أبابا. وقال الجنرال باتشيديلي كبير منسقي أعمال بناء الجيش في قوات الدفاع الوطنية الإثيوبية في بيان صحفي أن وقف إطلاق النار من جانب الحكومة وسحب قوات الجيش من الأقاليم جاء لأسباب إنسانية. ومع ذلك أضاف أن الجبهة المتمردة وحلفائها الأجانب، ركز معي، وأضاف أن الجبهة المتمردة وحلفائها الأجانب انخرطوا في أعمال استفزازية باستخدام إعلان وقف إطلاق النار من جانب واحد كفرصة لصالحهم حسب ما نقلت وكالة الأنباء الأثيوبية إينا. يبقى إذن هنا تعليق أن اعترفت أن هناك حلفاء أجانب انخرطوا في أعمال مع جبهة تحرير تيجراي، وهنا هم بيتهموا مصر والسودان بهذه. وقبل كده أبي أحمد قال صراحة أن السودان يدعم جبهة تحرير تيجراي. ويعني في بعض الأنباء بتقول إن يعني هم بيقولوا كده اتهامات، طبعا لا نعرف صحتها، ولكن على حسب قول وكالة الأنباء الأثيوبية إينا أن هناك أجانب داخل جبهة تحرير تيجراي، هذا ما يقولون. وأوضح أنها تفعل ذلك من خلال نشر الأطفال بالجبهات الرئيسية للحرب في خرق للقانون الدولي. قالت قائلا إنها واصلت سلوكها الراسخ في استخدام النزاعات كأداة بحسب الحفاظ على بقائها. وتابع أن العالم بعصره يشهد حقيقة أن الجبهة الشعبية لتحرير تيجراي تنشر الأطفال في حرب ضد القانون الدولي. ووفقا لباتشا فإن الأعمال الاستفزازية الحالية للجبهة تنبع أساسا من وجودها بأنها لا تستطيع العيش بدون صراعات.
وبحسب الجنرال باتشا حشدت الجبهة آلاف المدنيين والأطفال من المناطق الوسطى من تجراي بمزاعم أنهم سيحصلون على أسلحة وثروة. فعايز أقول لكم أن هنا أثيوبيا بتعترف بأن في مقاتلين أجانب داخل جبهة تحرير تجراي، وهذا هو سبب انتصار جبهة تحرير تجراي. عايز أقول لكم أن في أنباء عن النظام الأثيوبي، زي ما قلت لكم في آخر الفيديو أقول لكم الخبر ده. النظام الأثيوبي يقتل مجموعة مكونة من 52 فردا من قوات أوروميا الخاصة، وذلك بعد رفضهم الذهاب إلى إقليم تجراي لمقاتلة جيش الدفاع عن تجراي، حيث علم الجنود الأورومو بأن مهمتهم كانت بعكس ما قيل لهم تماما، ولم يكونوا يعلمون بأن مهمتهم كانت تتعلق بالقتال الدائر بين الشفتة والأمهرة وإقليم تجراي. إذن هنا مجموعة مكونة من 52 فردا من القوات الخاصة لجيش تحرير أورومو، عندما علموا أنهم ذاهبون يحاربون إخوتهم في تجراي رفضوا، وبعد الرفض قام النظام الأثيوبي بقتل المجموعة كاملة. ونتمنى يعني الخبر ده منشور في جريدة في موقع تجراي، هم بيقولوا الخبر ده، وأكيد الخبر ليه أساس من الصحة، فنتمنى التحقيق في هذا الخبر. نتمنى أن يعني أبي أحمد، أنا شفت فيديو جايبين حفرة كبيرة وبيقتلوا الناس وبيرموهم كده من غير حتى دفن ولا من غير أي حاجة، وده ما اقدرش أنشر الفيديوهات دي، صعبة جدا. هم عادي عندهم القتل وعادي عندهم اللي يعني عايز أقول لكم أن شخص زي ده بيقتل شعبه أخذ جائزة نوبل في القتل. كم ألف إثيوبي، سيبك من سد النهضة والمشاكل والحاجات دي، كم ألف إثيوبي قتل منذ تولي أبي أحمد السلطة؟ كم ألف إثيوبي قتل؟ ده سؤال للعالم. هل جائزة نوبل للقتل أم جائزة نوبل للسلام؟ هو أخذ جائزة نوبل للسلام، ولكنه يستخدمها في الإرهاب. وهذا ليس كلامي، بل كلام المنظمات العالمية والأمم المتحدة، أن هناك جرائم في إثيوبيا ترقى إلى جرائم الحرب. ده كلام المنظمات الأثيوبية، من قتل ومن اغتصاب ومن يعني حاجات صعبة جدا جدا، وقتل أطفال وحاجات زي كده. فعايز أقول لكم أن أبي أحمد أخذ جائزة نوبل، المفروض أن يكون رجل سلام، ولكنه تحول إلى رجل دماء، وأول القتل يقتل شعبه. إذا كانت هناك حرب في إثيوبيا في الفشقة، وفي بين إثيوبيا والسودان، وحرب بين الأورومو والأمهرة، وحرب بين إقليم بني شنقول وإثيوبيا، إذن إثيوبيا دي دولة فاشلة. وسبق إن أنا قلت قبل كده إني إذا استمر، يعني الكلام ده للإثيوبيين، إذا استمر أبي أحمد في عناده حول موضوع سد النهضة، سوف لن يجد إثيوبيا أصلا، سوف تتفرق هذه البلاد وتتقسم، ويعني مش هيلاقي حاجة اسمها إثيوبيا. أتمنى السلام للجميع والهدوء والاتفاق قبل أن يحدث ما لا يحمد عقباه. تحياتي لكم، اشتركوا في القناة حتى يصلكم كل جديد.